سلام تأنها بالنخبرات سمعت تملكتنا فورم كما تسنحكم اللهم ميازيا 22 عام تمرتيو زيناتنا فورميو أنا هاجر تخلب رهانيم حزي كاب تجرايز بصحنا هسوسات زيناتات إنه نبغى نبلل ساعات جميل الله حدش ودابة أب تجراي تسمع لهم كاب استفرالي أرمتات استفرالي مخناتات كاب سراويتو زوات يوم استبحلو منعسي أب كتما ماج أو حدش ودابة خمس مسرته ينقر له الزينة زي استملكتهم كنسمعكم ينام أب تجري زلوا بوليتيكاوي كلولاو سعبو حدش تودابتات نسراويت تجري كم أول تجري نب حدا تيخ إليو زبهالو ودابتات ون كل يبلو خمسة لو الرئيتات وهابوا لهم بتبلبتي إذا حبرت هذا الجنتايبل ناتنا فرام تسمعكم يعني እንዳውስ خد زخيد زلو وتعدراوي وتري إثيوبيان إيرتران حزي نابجاف بتحلم وتعدراوي من العالات بوغن إيرتران بوغن إثيوبياوين يكادلهم زي متخاب سراويت إيرتران لكاتيت 25 كم أقوى تزرع أوروبا نتي مس إثيوبيا سوماليلاند زغبرت تسمم ملاشن محبز بالإيرترا بالعلقزات وحد نسقات كم زخونت بمفلات أصعبو أبز حجي ساعات نيروكيتات مسائلات كي ترفون فتنات تكبر كم زدلان أب كبير تعليم ون كم تركب من جتات متصبصبلهم بوغن سراويت إثيوبيا دمام أبتقى تمس إيرترا حبراو دو بفلاي دمام زوبا عفار تركب بتقى ودب عسب ون سراويتات تأخاخ بدلام كبرتي أصوارا ون كم زسقع زفلت كوينو حدش وتحدراوي من كسقاسات ون يكهدلهم زي زينازي كم زيلو اندهلو يمبار كلتا 250 زخوني إيرتراويان منغستي إثيوبيا نابعدهم كدلو سوغيغو ملهم سقمتي منغستي إثيوبيا من كسقاس وتحدراوي حيلتات إيرتران إثيوبيان كاتشيلولهم زيت راح يكونن مزجود دايزي تحاويسا التلعل تجرايون استملكتم حديش معبال استملكتم بزرزرناتنا فرم حج تسمعكم زيناي منغستي فيدرال إثيوبيا دمام بزعبا تجراي استملكتم حزي أب معكن زيناتاتو زوصو زلو سبصاب منغستي بوحلو العقباب أب تجراي كفتر تحاسبو زنبرة قونسي كولع تحاسبو زنبرة خوينات نمقلال كيلو كبل زوصو زيناون كن ملكتنا فيدرال منغستي إثيوبيا نهزب تجراين حدا بوليتيكينياتاتون أدناقوت زي تملكته زحزة زيناونيو أقالحو زلو زي زينا زحزي ناتنا فرم كتسمعكم يام بريزيدنت جنرال تادسه ورد استملكته ون زينا حزنا لنا حديش زينا DDR ون لنا DDR نزملكتكم جانونا وون زي زينا زي ملكته ينتبو شركة قبرو وزقبوكم حبري تحديش كونتات DDR ونلو كنسمعكم ينام صانحتكم مسانا يكون سمم سلامون كم تزيد الفتنة كخيدة يخيل انتباهي للو استملكته زينا وناتنا فرم حزالام إذا فيديو زي لايك جربكم كتجمرو شير سبسكرايب بمقبار كم توترو بيتساب كتخونو ونانا عن عدمكم أنا حاجر تخلب رهان مزوم زيناتات زي أم صانحت كقبري سنة مكتتال حدش ودابة مناعسي كاب تجراي تسمع له ودابة مناعسي الماز عالمو بزبلون تسيم لهم أبستفعلي أرمتات بستفعلي مخنات كاب سراوي دوس مناعسي بتهجنا تجارليت الماز عالمو شو ودابة مناعسي كتما ما يجوا قدما يجوا بمقبار عم مسرتات ركب يبل زي زينازي لومي علت ميازا 22 عام تمرت زوج زينم أبتي مسرتا مناعسي تركب تعدي مستموخانهم أبحالوان تنكبابي ونطرح خسرح كيكونس أبي إيكونومياون بوليتيكاون تتكامل تساتفون قدمت كمس زملكة أكال برتي عقصر رقم زلون حبير يبل أب تجري زلو بوليتيكاوي كلولاو سعبو استفلاليو ودابتات كل يبلو خم زلو زفلت كوينوم تي حدا ودابة حرام ريت بزبل زي سرع شم زصواع أكلات عتقات ون نبرخم وصوم زحبرو خالي ودابة انتخون ازد ما ودابة من آسي كتما ماجعو على ما زالمو بزبل زوز أون كالي ودابة خوين اللهم زي تفعلاليو خلت تسلست ودابة تاتون كاب زبادو بتقراي رايا ون يسمو اللهم እንዳው ሰኸብ ዛዕባ ዝኸይድ ዘሎ ወጥሪ ወታደራዊ ምልዕዓል ኢትዮጵያን ኤርትራን ስዒቡ ሓደሽቲ ምዕባለታት ሕዚ ተሰሚዖም ኣለዎም
ምትኸኻብ ሰራዊት ኤርትራ ኣብቲ ለካቲት 2025 ከም ኣቆጻጽር ኣውሮፓ ነቲ ኢትዮጵያ ምስ ሶማሊላንድ ዝገበረቶ ስምምዕ ምላሽ ንምሃብ ኤርትራ ኣብ ልዕሊ ግዛእታዊ ሓድነት ስጋኣት ከም ዝኾነ ከም እትወስዶን ፈተነ ሚሳይላትን ምውፋር ሰራዊትን ሓዊሱ ሃገር ለኽ ወታደራዊ ምልዕዓል ኣበጊሰ ንምላሹ ድማ ሰራዊት ኢትዮጵያ ኣብ ጥቓት ምስ ኤርትራ ዶብ ብፍላይ ድማ ኣብ ዞባ ዓፋር ኣብ ጥቓ ወደብ ዓሰብ ኤርትራ ዝርከብ ሰራዊቱ ከም ዘዋፈረን ከበድቲ ኣጽዋራት እውን ከም ዘጸግዕን ካልኦት ስራሕቲ እውን የጻፍፍ ከም ዘሎ ዝሕብሩ ዜናታት የምስምዑ እዚ ከምዚ ኢሉ እንዳሃለወን ኩነታት ውጥጥ ኢትዮጵያን ኤርትራን እንትልዓል ብዋናነት ሽማ ጽራሕ ዘሎ ድማ ትግራይ ሕወሓት ኣብ ውሽጡ ምግማዕ ወይ ድማ ኣብ ውሽጢ ፖለቲካ ሕወሓት ዝተፈጠረ ጸገም ድማ እቲ ሓደ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል ዝምራሕ ዝነበረን ገለ ክፋል መቐለ ዓዲግራት ከምኡ እውን ካልኦት ከተማታት እውን በመቆፅጻር ካብቲ ኸዲዑ ዝበለ ጉጅለ እውን እቶም ቢሮታት ከም ዝመንጠለም ኣብ ዘፍልጠሉ እዋን ዝተፈላለዩ ፖለቲካዊ ምንጋዓት ኣብ ትግራይ ተፈጢሮም ከም ዘሎ ዝፍለጥ እዚ ዞባዊ ምሕዝነት ድማ ኤርትራ ምስ ግብፅን ሱዳንን ዝምድና እንዳጠናኸረት ክትጸንሕ ከላ ኢትዮጵያ ድማ ምስ እምረት ዓረብ ዘለዋ ርክብ ኣዕሚቓቶላ እቲ ኩነታት እውን ድማ ዝተሓላለኸ ዝገብሮም እምረት ዓረብ ምስ ኤርትራ ዘለዋ ርክብ ስዒብ እዩ እምበር እዚ ዜና እዚ ከምዚ ኢሉ እንዳሃለወ እዩ ሎማዓንቲ ልዕሊ 250 ዝኾኑ ኤርትራውያን ኢትዮጵያ ዘባረረቶም ኢትዮጵያ ንልዕሊ 4 ኣዋርሕ ኣብ ቤት ማእሰርቲ ዝጸንሑ ኣስታት 250 ኤርትራውያን ስደተኛታት ብሶኒ 29 ሚያዝያ 2025 ከም ኣቆጻጽር ኣውሮፓ ብኽልል ዓፋር ኣቢላ ናብ ወደባዊት ከተማ ዓሰብ ከም ዘባረረቶም ተገሊጹ ኣብ ዝሓለፈ ሰንበት ዝተኣሰሩ ካልኦት ኤርትራውያን እውን ናብ ሃገሮም ክምለሱ ከም ዝተገበረ ምንጭታት እውን ሓቢሮም ኣለዉ ቀረባ ቤተሰብ ናይ ሓደ ካብቶም ዝተሰጎጉ ንቢቢሲ ተዛሪቦ ኣብ ዝተባሃለ ዘረባ ብዙሓት ካብቶም ስደተኛታት ካብቲ ብ15 ሚያዝያ ዝተባርዐ ጎንፂ ሱዳን ሓዲቦም ህይወቶም ንምድሓን ናብ ኢትዮጵያ ዝሰገሩ እዮም ነይሮም ገሊኦም ካብ ኤርትራ ካብ ዝወፁ ካብ 6-7 ዓመት ዝገበሩ ኮይኖም ካብ ኤርትራ ንምውፃእ ንኣሰጋገርቲ ገንዘብ ከፊሎም ናብ ሱዳን ኣትዮም ኣብኡ ክነብሩ ድሕሪ ምጽናሕ ኣብ መንጎ ሰራዊት ሱዳን ዳዕመ ሰሪዕን ብዝተወልዐ ኩናት ዳግማይ ክሃድሙ እዮም ተገዲዶም ብዙሕ ዝወረዶም ኣድራዕ ተጻዊሮም ክነብሩ እኳ እንተጸንሑ ናብታ ካብኣ ክሃድሙ ክብሉ ብዙሕ ዋጋ ዝኸፈሉላ ሃገር ክምለሱ ተገዲዶም ኣለዉ ይብል እዚ ዜና እዚ ኣዝማድ ናይቶም እስራትን ሓለፍቲ ኣብያተ ማእሰርቲ ኢትዮጵያ ብምልማንን መቕረቦም ንምፍታሕ ክፍሊት እኳ እንተቕረቡም ኩሉ ጻዕርታቶም ክሰምር ከም ዘይከኣለ ተገሊጸሎም ሓያሎ ስድራ ቤታት እቶም ዝተሰጎጉ ኣበይ ከም ዘለውን እንታይ ከም ዘጓነፎም ስለ ዘይፈልጡም ኣብ ሻቕሎት ወዲቖም ከም ዘለዉ ተሓቢሮሎም ኢትዮፎረም ዝተባሃለ ብግሊ ዝውንን ማዕከን ዜና ኣብ ዝወርሒ ኣብ ዝፈነወ ጸብጻብ ሰበስልጣን ከተማ ኣዲስ ኣበባ 224 ኤርትራውያን ዘጋታት ደገፍቲ ናይቲ ፕሬዝደንት ኢሳያስ አፈወርቂ ዝምራሕ መንግስቲ ኤርትራ እዮም ብምባል ኣብ ቀይዲ ከም ዘእትዎም ጸብጺቡ ነይሩ እዚ ማእሰርቲ እዚ ዝተኻየደ ድማ ኣብ መንጎ ክልቲአን ሃገራት ወጥሪ እንዳኸረረ ኣብ ዝኸደሉ ዘሎ እዋን እውን እዩ ብተወሳኺ ኣምነስቲ ኢንተርናሽናል ኣብ ተመሳሳሊ ወርሒ ኢትዮጵያ ኣብ ውሽጢ 3 ኣዋርሕ ኣስታት 600 ኤርትራውያን ስደተኛታት ብሓይሊ ናብ ሃገሮም ከም ዝመለሰት ተኸሲሳላ ኣብ ታሕሳስ 2024 ከም ኣቆጻጽር ኣውሮፓ ላዕለዋይ ኮሚሽነር ስደተኛታት ሕቡራት ሃገራት UNHCR ንሕቶታት ቢቢሲ ኣብ ዝሃቦ ምላሽ ብዛዕባ እቲ ዝካየድ ዘሎ ምስጓግ ኤርትራውያን ኣፍልጦ ከም ዘለዎ ብምሕባር ክምለሱ ዘይግብኦም ስደተኛታት ዝርከብዎም ከይኮኑ ዘለዎ ስግኣት እውን ነፂሩሎም መንግስቲ ኢትዮጵያ ብ4 ታሕሳስ ኣስታት 300 ኤርትራውያን ብመንገዲ ቡሬ ናብ ሃገሮም ከም ዝጠረዞም ይግለጽ እቶም ብቡሬ ዝተሰጎጉ ዝተፈላለዩ ኣዋርሕ ኣብ ኣብያተ ማእሰርቲ ኢትዮጵያ ጸንሑ እዮም ክፍሊ ኢሚግሬሽን ዜግነት ኢትዮጵያ ብ13 ታሕሳስ ዘውፅኦ መግለጺ ግን ኢትዮጵያ ኤርትራውያን ናብ ኤርትራ ሰጉጋ ዝብል ወረቕኑዕ ዘይምዃኑ ብምሕባር ብሓይሊ ዝምለሶም ኤርትራውያን ከም ዘየለ ገሊጹ እቲ ኣብ መንጎ ኢትዮጵያን ኤርትራን ዳዕበየ ዝኸይድ ዘሎ ወጥሪ ኣብ ኢትዮጵያ ዕቑባ ንዝደልዩ ኤርትራውያን ስደተኛታት ሓደጋ ኩነታት ይፈጥር ከም ዘሎም እቲ ተጣባቂ መሰላት ተጠንቂቖሎም ኣብ ዝቐረባ እዋን ዝተፈጸመ ምስጓግ ብዛዕባ ድሕነት መሰላትን ኤርትራውያን ስደተኛታት ኣብቲ ሃገር ከምኡ እውን መጻኢናይቶም ገና ኣብ ሰንፈላል ዝርከቡ ኣሽዓት ስደተኛታት ከቢድ ስኽፍታ ኣላዓኢሎሎም እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ማይግሬሽን ፖሊሲ ዝተባሃለ መርበብ ሓበሬታ ኣብ መጀመርታ ናይ ዝወርሒ ዝወፅኦ ጸብጻብ ኣብ ዓመት 2024 ልዕሊ 683,000 ኤርትራውያን ስደተኛታት ሓተታ ዕቑባ ከም ዝተመዝገቡ ንላዕለዋይ ኮሚሽን ስደተኛታት ሕቡራት ሃገራት UNHCR ብምውካስ ገሊጹ እዩ
منجستي فيدرال أب معكنات زيناتاتو زوزعو مسجانا نهزب تجراي كم أدمام حدا مرحتي تجراي بزبل بزغلصون كم أدمام أب تجراي بحلول عجباب زعلخو ويون استعلي وطري كبل زغلصو زينانهم منجستي بحلول عجباب أب تجراي زلو وطري نمقلال كيليو يبل ازي زينازي منجستي حزب تግራይ نتي اب تخلل زلو وطري زهبو ملاش نتي قريب زلو غونصن مكلخال كم زحجزي تجليسوم تولاد تግራይ ايت هايلي كروس ردائي انفانا ميديا كوربوريشن هيبو ابستبحال حبريتام منجستي اب كلل زلو غزياو ممحدار بسلامه منقد سلطان مسغيغار زغبرو زلو صعر زتبابع مخانو بمغلاص نغجل لقيتاچو رداولين ايدو بتوسخي بمسرت سممع سلام بريتوريا ناي كل عامت عدمه سلطانو استزازمم غزياوي زوباوي ممحدار عدمه بمنواح عبد زوبا خبار صنح غونصي بوحلول اغباب دو كبل استغبروا اغبابون ادناقتو غليصو يبل زينازي على فرق حزب سلفي زيغاتات المحبراو فتحي ايثيوبيا ايزيمام دكتور ملالم جنت ورق عب تግራይ ابز مص سلام قدم حبرتسب قليل كم زي نبر بمغلاص حزب تግራይ امونغو ويونا وشطخو لاحتحسيو زنبر غونصي دو زبللو اكايدا ويون كيدي ازيز غرم كبلنا ادو غليصلهم عبد خلل زنبر ناي سلطان قالسي ناو كينات ناي مقيار ملكتات اريوخم زنبر زغلصوتهم بعل سلطان حبرتسب المنجستن زرئ وتعغستي حزي عبد خلل سلام كمسرت اخيل الله يبل منجستي مسغزي زفطرو غونصتات المفتاح كاب سممع سلام بريتوريا جميرو عطقاتنا بحبرتسب بمواحد سلام نممسرات تساريح يو منجستي ايثيوبيا حزون كيتحللم ان سلام زغبرو زلو كايداون ويون زغبرو زلو صعري كيتحللك قصير اللي يزبل زينا يتسمع زلهم حديش حبريتا خونتات دي دي ار بستملكتهم بريزيدنت جنرال تادس وردا بإيثيوبيا بروغرام لمعات ود بحبرات منجستات يو ان دي بي إيثيوبيا دايركتور بروغرام دي دي ار بيت صحفتهم تقبلوا ما بستفلالي زعباتات مخكره كايدوم يبل الزينا زي بريزيدنت غزاو ممحدار تግራይ جنرال تادس وردا اب بروغرام لمعات ود بحبرات منجستات يو ان دي بي دايركتور بروغرام سنبات انداغبص امبران سراويت باسيل ماساي لما عنتي ميازا 22 عامه مرتاب صحفت بيتهم تقبلهم بزعبا مسنبات داغمص امبران سراويت تግራይ ملكيتهم زتيملهم كيد مسنبات اجر متكال داغمص امبران سراويت تግራይ دي دي ار قدم كبل بسنكي تكنيكاو صقم نستوسنه غزه تقاريص صنح مخانو بحز حبرو جنرال تادس وردم زخيد ربحو العل سلازخونه تطناخيرو حزي كقصليو إلوملهم كيد مسنبات اجر متكال داغمص امبران سراويت تግራይ دي دي ار كمي كم زغصلن اتحجي زخيد زلو كيادتات ون سفلالي حتتات زلعل زلو انتقونم زخمتي دو اندحلو وغن كالي وساني حبريتا نناتنا فورم زبصحام زيناونلهم زي دي دي ار استملكتم لما اخذ دي دي ار نتعاتو ملس تغادلتي حدا حبريتا لهم ملس تغادلتي نما اخذ دي دي ار كتمصون كلهم اب سنبت ورقتكم زلو ملو شمكمن وردا زلو شمكمن معر مخانو ارغاغيصكم وي ارغاغيصكن كتمصا علكم تبايللهم مخنياتو دما خاب وردا نما اخذ دي دي ار زلا اخزلو شمكم ويون شم نايتهم تغادلتين اب سنبت ورقتهم زلو شمن يفلال سلازلهم نابزي يدل من قل تعاون ياتو سلازلو زبل وسان حبريتا يبصحوا زلهم دي دي ارز ملكتكم جغاننا ويون الزينا زي ملكتهم اتبلوهم كتنغروا من دي حبريتا كاب ورد حزكم تمصو شمكمن كم وناي سنبت ورقتكم زلو شمولو شمكم كلكم مساسل كم زغبا تحبيرو لهم اب موداتام روسيا سمم سلام روسيا يوكرين كم دا امريكا تدلي بقلطف كرغاغص كم زي خيل ياغليزام وينات روسيا يوكرين نمقراط زغبر زلو صعرتات سلام كم دا امريكا تدلي قلطف كم زي عوات روسيا غليزايبل ازيزينا زي وهاب قال كرملين ديمتري بيسكوف بريزيدنت روسيا فلاديمير بوتين نتي غونص بدبلوماسياون بوليتيكاون اغباب نمفتح قوريصو تلاعيلو كم زلو غليصلهم موسكو جن اتوخينات استحلال خمخانو ابغمت بمئتاو صعرتات سلام كم تم محدار دونالد ترامب زدليو قلطف كسغم مخانو رئيسه تامانت كم زي بلاون يا غليصام اتو هبقال بريزيدنت بوتين اتوخينات نمقراط بقطتا مس يوكرين كزرارب كلو كاب كيف جن زخونه ملاش كم زي توهابن غازطنجات تحبيرلهم بيسكوف وسيخو امريكان مسرح سلام قلطف مدمدم تخت قبر كم اتقدس ردائنا انتخونه جن طنك توخينات ازي استحلال خب مخانو بحدديت
ንምውዳዕ አጸጋሚኡ ክብል ሮይተርስ ጸብጺቦሎም ክቡራት ሰማዕቲ ተመልከትና ተነፈረም ንሕዚ ዝሓዝናዮ እዋናዊ ሓጸርቲ ዜናታትና ዘምስማዕኹም ይመስል ነይሮም ከምቲ ልሙድ ኣብ ሕድሕድ ዜናታትና ዘለኩም ርእይቶ ኣቕሙጥልና መሊስና ብኻልእ ሓድሽ ዜና ዳሃሳስ ትንታነ ምልከታ ትዕዝብቲ ክሳብ ንመለስ ክሳብ ሻቡ ሰላም